اجيتكم بشيء كلش مهم. هسه انا وين؟ بشارع شيراز. شارع شيراز هذا تجي وين؟ للشاي العراقي، الشاي الخليجي والعراقي، هو يسمونه الخليجي والعراقي. راح اوريك كلش بالتصوير عن مود ما تدوخ، احط كل التفاصيل. انا اليوم يوم سيد حسين، هسه انا وين؟ يوم 22/10/2025. سيد حسين سوى يقول لي احتمال احنا راح نشيل الاسبوع الجاي. هذا الشاي مال سيد حسين المعروف، شاي العراقي والخليجي، احنا كله يمه. ليش احنا رواديتك كلها يمه؟ ولا عمار، محمد الجنامي، مرتضى حرب، قحطان البديري، الرادود البحريني، الابراهيمي، كلها الشخصيات هاي جاي تشوفونها، هاي كلها تجي وين؟ يم سيد حسين. هسه سيد احمد موجود. سيد احمد وين راح تنتقلون؟ بين بهجة 6 و8. يعني بين رقم 6 و8، يعني مسافة راح تتمشى بسيطة جدا، راح تحصل الجماعة احتمال بعد اسبوع هيك يشيلون. شنو؟ القهوة المفولة، الشاي المفول، ايراني عراقي خليجي. راح يشيلون. ابو المولد قرر انه ما يبيع البناية او ما اعرف شنو السبب، هو اللي جاي يشيلهم وراح يتواصل وياك. هذا العنوان راح يشيلون به، يعني بين 6 و8 الفرع هذا اللي قدام، هيك تتمشى شوية، يعني مسافة بسيطة كلش. هذا الحبيب ملا عمار وياهم مرتضى حرب، محمد الجنامي، سيد سعيد الصافي، قحطان، كلها موجودة، كلها هنا زارتهم. يعني تجي تشرب لك شاي ب 20 تومان، ايش قد يعني ال 20 تومان؟ تعرفها ايش قد؟ كلها يصير 250 دينار من ذاك الوقت لهذا الوقت، هو ما مصعد سعره، يعني تتغير العملة وتروح هو ثابت. القلاص مال الشاي 250 دينار يطلع عراقي. يلا سيد احمد ممنون حبيبي. هلا يا حاج، سيد مالك. حمودي يلا في مولا حبيبي حمود. يا هلا بيك. حياك الله، ان شاء الله نزوركم.